ألغينا كل أسماء الحدث القضية وصلنا ما نقدروش نحكموا عليها هكذا نطيحوا عليها. تحركت هناك فياعل. من المتورط الرئيسي في القضية؟ دفعنا ثمن الإشكال. تغيير كان الصحافة ما نقدروش نحكموا. مع غليان الجبهة الاجتماعية من احتجاجات وإضرابات في مختلف القطاعات، يخرج لنا وزير المالية عبد الرحمن راوية من خارج البلاد تحديدا من دبي كي يقول لنا أن الجزائر تتوجه نحو رفع الدعم مع مطلع 2019. فهل هي نهاية الجمهورية الاجتماعية؟ مشاهدينا الكرام، أهلا بكم إلى مساء الصحافة. أيضا اليوم سنتحدث عن التحويلات الاجتماعية التي تأكل من خزينة الدولة حوالي 20% أو 30% حسب تصريحات الخبراء. والإشكالية ليس في النسبة بحد ذاتها، لكن المأزق أنها لا تذهب إلى مستحقها. مراجعة سياسة الدعم في ظل الأزمة الاقتصادية التي تعيشها البلاد خير لابد منه. هذا ما يشير إليه الكثير من الخبراء للانتقال من الدعم العام الشامل العشوائي إلى الدعم الموجه الانتقائي. السؤال المحوري: هل تملك الحكومة الإمكانيات والوسائل لتحديد الفئات التي تستحق الدعم الاجتماعي؟ وقبل هذا، لماذا يخلف الحديث عن الدعم الاجتماعي هذا الخلاف والاختلاف بين أطراف الحكومة؟ وما هي آثار التي سيخلفها الارتفاع المباشر في أسعار الوقود وما يترتب عليه من ارتفاع في أسعار السلع المختلفة في ظل غياب بطاقية وطنية تحدد من هو الفقير والغني في هذه البلاد؟ كل هذه النقاط يسعدني أن أناقشها مع ضيوفي الكرام الذين أتشرف بحضورهم، وأتشرف بحضور البروفيسور فرحات أيت تعلي وهو خبير اقتصادي. أهلا بك. أهلا بك، مساء الخير. مساء النور. ويشرفني أيضا حضور الأستاذ سليمان شنين وهو طبعا مدير يومية الرائد ونائب في البرلمان. أهلا بك. ويحضر معنا أيضا الدكتور عمر هارون وهو خبير اقتصادي. أهلا بك. أهلا وسهلا بك وأهلا بالضيوف الكرام وأهلا بالمشاهدين الكرام. مرحبا. إذن الموضوع اليوم حول مراجعة الدعم العام، هل هي نهاية الجمهورية الاجتماعية؟ وطبعا سأفتح منك النقاش أستاذ أيت علي حول نقاش ربما كنت من الأوائل الذين تحدثوا عن ضرورة ربما تغيير سياسة الدعم في الجزائر، ضرورة مراجعة الدعم. في اعتقادك ما هي تبعات التحويلات الاجتماعية على خزينة الدولة؟ أولا نشرح ما هي التبعات التي تخلفها هذه التحويلات العشوائية. اولا يلزم نحي المغالطه فيما يخص تسميه يعني التحويلات الاجتماعيه لترانسفير سوسيو، لان الحكومات المتعاقبه اعتمدت انها تسمي يعني بعض المهام اللي هي من مهام الدوله الاساسيه كتحويلات اجتماعيه. ما نقدروش نعتبروا يعني ميدان التربيه الوطنيه والصحه العموميه ولا حتى منح المجاهدين ولا اعانات للصندوق الوطني للتقاعد كتحويلات اجتماعيه. هذه مغالطه. هي في حقيقة الأمر ما عندهاش جانب اجتماعي. هل هذا يعني أنه التقديرات التي أو الإحصائيات والأرقام التي تعطى يدخل فيها هذا كل هذه التحويلات؟ يدخل في هذا الشيء هي لي ترانسفير سوسيو كيما ادوهم المجلس الشعبي الوطني. الحكومة تحط فيهم كل هذه الجوانب ويقدموا الرقم الإجمالي على أساس أنه تحويلات اجتماعية. وهذه يعني في حد ذاتها مغالطة. فيما يخص المواد، لأنه أنا تكلمت على رفع الدعم على المواد الاستهلاكية بصفة عامة. كاين المواد الاستهلاكية يعني الغذائية، إجمالي الدعم ما يتجاوز يعني $2,000,000,000 في السنة فيما يخص الحبوب والحليب، يعني بعض أنواع هناك الحليب. أيضا نتحدث عن مجانية التعليم، مجانية الصحة. هذا ماهوش تحويلات اجتماعية. الدولة اللي ما تقدرش تتحمل يعني تبعات وأتعاب التعليم والصحة العمومية ولو كانت رأسمالية متوحشة، هذه الدولة يعني المهمة نتاعها مختلة أصلا. ما نقدروش نعتبروا التربية الوطنية كتحويل اجتماعي. هذا فرض عين، يعني ما فيش نقاش وما فيش حديث. مهام ضرورية للدولة، يعني من واجبات ضرورية للدولة نحيوها بجهة. نحن تكلمنا عن الدعم هذا العشوائي لبعض المواد، وكاين دعم اللي ما يظهرش في ميزانية الدولة. لما نتكلموا على دعم المحروقات، كما نتكلموا عن المحروقات يعني الوقود تاع السيارات
والمواد الطاقويه سونيرغاز ونفتال يدعموا مباشره من الميزانيه نتاعهم، ولكن ما يدفعوش جبايه وما يدفعوش اتعاب للدوله. ما تلقاش يعني ان شابيتر نتاع 10 ملاير دولار اللي رايح للوقود، لا، تلقى على هذاك يخص فيما يخص مداخيل الدوله، يعني على عاتق الشركات العموميه اللي تابعه للدوله. كنا نحكموا باغ اكزومبل سونيرغاز فتريسيتي، ولا نوصلوها للعجز سنوي في التسيير نتاعها، من بعد نمسحوا لها العجز هذاك يتحملوه البنوك، ومن بعد نتحملوا عجز البنوك فيه ميكانيزمات للدعم، ولكن ميكانيزمات يعني اليوم ما تقدرش الدوله تتحملهم. الدوله ماهيش قادره اليوم تخلي البنوك تحصل مع شركات اللي فرضت عليها الدعم بالميزانيه نتاعها الوقود، من بعد الدوله تعود تسلك البنوك هذيك على حافه الافلاس. هذا لو سيستيم شد نهار كانت عندنا الاريحه الماليه، اليوم ما عندناش. اليوم رانا نخدموها فلو طوندو، يعني سي دي سودور كل شهر لازم تلقى الاموال. الخزينه العموميه تحتاج 600 مليار دينار كل شهر، نعم، و200 مليار دينار درك ولا تتخصص. هذيك 200 مليار دينار كان المرتقب نصدروها يعني اصدار بدون مقابل، اللي يسموه لا بلونشابي، وهي في الحقيقه سي با اون بلونش، سي ديميسيون مونيتير. اليوم كي لحقنا لهذه الاشكاليه لازم نعاودوا النظر. انا تكلمت عليها كي كنا لاز، كي كانت عندنا البي بي نتاعنا 213 مليار دولار، كي كان عندنا احتياطي صرف 200 مليار دولار، وميزانيه الدوله كان عندها السند نتاع صندوق ضبط الايرادات اللي كان يسمح لها باش تتعامل مع هذه الاشكاليه، وباعاده النظر في سياسه المداخيل. لانه الدعم هذا واش دار؟ انا نعتبره من النهار الاول انه اولا ينفع يعني الطبقات اللي ماهيش محتاجاته اكثر من الطبقات اللي محتاجاته، وثانيا الدعم هذا استعملناه على اساس صدقه وتمويه على سياسه مداخيل عرجاء. اذا كان في بلاد ما عندك مداخيل الفرد هذا تواسي 50 خطره ولا 30 خطره ولا حتى 15 خطره مداخيل الفرد الثاني، مهما كنت تدير في الدعم، هذا السياسه ما تسمحش باش تخلق عجله اقتصاديه متوازنه. كلمه للاستاذ عمر لشموط، تابعت ما قاله ضيوفي الكرام في هذه النقطه، لكن اريد ان اقف عند نقطه مساله المجلس الاسلامي الاعلى في الجزائر. هو مؤسسه دستوريه استشاريه بعد أن كانت هيئة تابعة لوزارة الشؤون الدينية، الآن هي مؤسسة دستورية. طبعا مهمتها تعمل على الاجتهاد في الأمور التي تخص مثلا المواطنين في حياتهم ومدى ارتباطها بالشريعة الإسلامية. طيب السؤال، لماذا تخلف كل هذا الجدل عندما تتحدث عن تحريم الحركة؟ هذه هي مهمتها. لماذا كل هذا النقاش حول مسألة تحريم الحركة؟ مساء الخير. الإجابة على هذا السؤال لابد من الإشارة إلى أن ظاهرة الحراقة هي ظاهرة اجتماعية، وفي هذا الزخم الذي أخذته ليس ظاهرة فقط، بل تعدى إلى حراك اجتماعي. نعم. أنا أسميه حراك اجتماعي تقريبا. يعني الحراقة مرتبطة بالمنظومة السياسية وبالأوضاع الاقتصادية، وبالتالي هي ليس مسألة أخلاقية وليس مسألة مرتبطة بالأخلاق العامة. وبالتالي إقحام المؤسسة الدينية بالصيغة التي تداولت يعني إعلاميا على المستوى الإعلام يعني فيه خطأ منهجي. لماذا؟ لأن المقاربة الفقهية التي اعتمدها المجلس الإسلامي الأعلى تأخذ سياق فقهي، وبالتالي تأخذ سياق جدلي، لأن المسائل الفقهية في العادة مسائل يختلف فيها. إذا طرحت المسألة مثلا الانتحار أو الضرر بالنفس، الحراق له مقاربة أخرى. يقول لك الحراق أنا أخذ بالأسباب الشرعية والأسباب الكونية الأسباب الشرعية. مثلا يقول لك أنا ناخذ GPS، ناخذ الموتور المليح، نراعي الأحوال الجوية، وبالتالي يروح عند الإمام يقول له يجوز لي أم لا يجوز لي. وبالتالي هو راح يعطيك أيضا إسقاط حول السماك، يعني اللي يخرج بالبابور يعمل للسمك، يعني يعمل هذا المقاربة ويعمل هذا الإسقاط أيضا. يعني إحنا ولا اعتمدنا على الجدال الفقهي، على المقاربة الفقهية، راح ندخلوا في جدال ما في حتى مخرج. ثانيا على المستوى الفتوى، لأن أي فتوى، والأستاذ ربما يعرف أكثر مني هذا الشيء، فيها أصول وفيها فروع. لما تصدر أن الحراقة حرام أو إثم أو كبيرة، ما هي الفروع التي
تستلزم هذه الفتوى. هل فاعل هذا الشيء آثم؟ يصلى عليه؟ لا يصلى عليه؟ ما هي الترتيبات؟ هل هو آثم؟ يعني أمر خطير. ثانيا على مستوى الفتوى، ما هي الآثار النفسية للضحايا لدى العائلات؟ غدا يتوفى أي فرد من العائلات الحراقة مثلا، ما هي الصدى أن وليدهم مات على إثم، على حرام. احنا كنا نقول لهم باش نوسوا العائلات أن الابن مات شهيد، لأن بحكم أن في المخيال الشعبي أن الغريق من الشهداء. يعني هذا خطاب باش إنسان يواسي العائلات، من بعد تقول له وليدك مات على حرام. يعني هذه الفتوى، هذه مقاربة خطيرة في تصور الأشياء. وبالتالي إقحام الدين بهذه الصورة التبسيطية، بهذه الصورة التقليدية في هذه الظاهرة الاجتماعية يعد مسألة خاطئة، وبالتالي لابد أن لا يعتمد عليها ولا بد أن يتجاوزها. لأن مسألة الإقحام الدين لا تتعلق فقط بالحراقة. تكلم أيضا أستاذ غلام الله عن الإضرابات، وبالتالي أعطى مقاربة أن الإضرابات أمر غير أخلاقي، وأعطى أيضا أن الأموال التي يتقاضاها المضربون وهم في حالة عدم عمل، في حالة شبهة، قال هل المال حلال أم حرام؟ وبالتالي يعني لما نفتح هذه المجالات، مجال الدين في الشأن العام يعد أمرا خطير، لأن هناك مؤسسات وهناك مؤسسات دولة هي التي تتكفل بهذه الأمور. أنا كنت نتمنى على الأقل المجلس الإسلامي يتناول المسألة بأبعاد كلها، بأبعاد كما قلت الأستاذ الاقتصادية السياسية. فقط أستاذ عمر، بالنسبة للمجلس كان هناك مختص في الاقتصاد، كان هناك مختص في علم الاجتماع، ومختصين يعني تقريبا تناولوا الظاهرة من كل، لكن الذي تسرب إلى الصحافة وأثار الصحافة أكثر هو مسألة تحريم الهجرة غير الشرعية. أعود إلى زميلتي طوس أكيلال. هذا فيما يتعلق بالجانب الأكاديمي. إعلاميا تعرفين طوس أنت اهتميتي كثيرا بالموضوع وتابعتي أيضا التغطيات في هذا المجال. في اعتقادك، لأنه في مساء الصحافة نهتم بالأمر الذي يجذب الصحافة، وأحيانا نهتم بشيء أغفلته الصحافة. في هذه المرة مع ذكرى رحيل مولود معمري لاحظنا تغطيات ربما محتشمة حول الرجل. هل لأنه لم يعد يستعمل ككارت سياسي لأنه الآن تم دسترة الأمازيغية وانتهينا ولم نعد نستعمله، أم أن هناك مسائل أخرى، أو هناك ربما أنت تابعت الموضوع أكثر ولديك في هذا المجال وسيلة الحديث عن دلمولود المعمري ببعده الإنساني والعالمي في البداية، لأنه دلمولود المعمري كما كنا نتحدث كما كانوا يتحدث الباحثين أنه هذا مولود المعمري هذه الشخصية الفذة التي استلهمت الكثير من الباحثين في الجزائر منذ أيضا رحيله. وكثير نحن نعرف أنه القضية الأمازيغية تمازيغ كانت أيضا بعد حصارها السياسي اللي كان مفروض عليها. اليوم إعلاميا كما تفضلتي وأن قلتي أنه في العام الماضي كان الاحتفال بمئوية ميلاد مولود معمري. من كان يظن كما قلت أنا سأردف على أسئلتك ويقول من كان يظن أن يأتي يوم أن نحتفل بمئوية ميلاد مولود معمري، هذه الشخصية ميلاد معمري في مئويته اللي كان انطلق منذ فبراير 2017 إلى غاية يوم في ديسمبر 2017. خلال هذه المئوية كنا حسينا أنه ستكون يعني كانت الكثير من الأبحاث، الكثير من الدراسات، ربما الكثير من الجوانب التي كانت مغفلة ربما أو مغيبة من تاريخ أبحاث مولود معمري. صحيح أنه ربما المحافظة السامية للأمازيغية هي اللي كانت ربما نظمت الجانب الأكبر من هذه الملتقيات، إضافة إلى جامعة ربما مولود معمري بتزيوز وتحمل اسم هذه الشخصية التي نظمت أيضا ملتقيين دوليين. ولكن كان نتحدث هنا طوس 2017 شهدنا نوع من قلنا على مدى السنة على مدى السنة كان حاضر، كان حاضر. لم يعد هناك حديث ربما
عن صحيح حتى أنه هذا الرحيل الاحتفال بالذكرى 29 لرحيل مولود معمري مر مرور الكرام حتى نعم. إعلاميا ربما الكثير من القنوات ربما لم تغطي بعض الأنشطة الثقافية التي كانت هنا وهناك، ما عدا ربما في المهرجان الوطني الثقافي للفيلم الأمازيغي بتيزي وزو اللي كان أعطاه يوم الأخير يوم الاختتام، كان يعني تكريما لروح مولود معمري. أو كذلك مجلة ثمازيغ ثورة ربما التي تصدر عن محافظة سامية الأمازيغية التي كانت هناك عدد خاص حول مولود معمري بالأمازيغية. ما عدا هذا الشيء لم نلحظ الكثير من الاهتمام بهذه الشخصية. لا أظن أنها تابعة، ربما يقولوا أنها كانت مئوية خاصة ربما في 2017، ولكن هناك أيضا بعض التعقيب أنه تسمية كان من المفروض أن يطلق اسم مولود معمري على المركز الوطني لأبحاث ما قبل التاريخ والبحوث الأنثروبولوجية، ولكن إلى غاية اليوم كان يبقى مجرد مشروع. لا نطرح أيضا تساؤل. نعم. والله أنا حبيت جست تعليق على puisque c'est un peu comment le centenaire est traité par la presse. Ça me rappelle la lettre de Tahar Djaoud juste après la mort de Del Mouloud. هذاك الوقت كان غير التلفزيون une seule chaîne. وطاهر جاود في لا ليتر تاعو قال لهم فوالا je ne peux pas m'empêcher de ne pas le dire. قال لهم التلفزة الجزائرية هضرت 2 fois برك على مولود معمري، une fois pour l'insulter en 80 ou une fois pour annoncer sa mort en 89. donc هذا الحصار السياسي اللي كان على الأمازيغية في الماضي. comment a été couvert le centenaire. نقولوا effectivement on est quelque part venu de très loin. on est revenu de très loin. يعني نضال الكثير من المناضلين في اللغة أو الهوية الأمازيغية لم يذهب هباء. ربما أعود إليك بن خمو حول قضية أموال، حول القاموس الذي تتحدث لنا عن تجربة هذا القاموس عن اللغة الأمازيغية أو القاموس الذي كنت إلى جانب مولود معمري. إيه أموال بون علاش درنا أموال هذا؟ علاش؟ خاطر اللغة الأمازيغية ماهيش تاع الحكم في التاريخ. حتى الأمازيغ كي يحكم في بلاده ينحي الأمازيغية يستعمل اللغة واحدة أخرى. يعني حتى الأمازيغ يتحملون المسؤولية أنه هذه اللغة لم يقوموا بتطويرها واهتموا فقط هي ظروف كما يقول الأستاذ، هي ظروف تاريخية. هيستوريك لي حماديت لي روستيميد لي تو كاع سي دي ديناستي أمازيغ، بصح ما يستعملوش الأمازيغية في الحكم نتاعها. طيب نعود إلى وقتكم الحاضر بما أنكم لديكم وعي بالأمازيغية. تفضل. على درنا هذه على هذا الشيء، خاطر الأمازيغية ولات في الجبال في الصحراء كذا، بصح في المدن والو. Même quand il y avait une majorité de gens qui venaient d'origine mna, mais près du pouvoir, près du centre du pouvoir économique, politique, etc. ما كاش الأمازيغية. D'accord. Donc la langue n'a pas développé le vocabulaire نتاع المدينة، نتاع الحكم، نتاع l'administration، نتاع tout ce vocabulaire manquait. Donc il fallait le créer. D'accord. حتى ال 75 باش دير تقول لي ثوره لا ريفولوسيون تقول لي ثوره. العلم ان الاستاذ بن خمو هو من وجد كلمه ثغروله مكان الثوره يعني. نعم. دونك انا كما كنا نحوسوا الاخر لقيت في dans un truc mot chose berbère du Maroc là où c'était غريول bouleverser une situation حتى يوري عقل قماس. D'accord. Donc je l'ai noté, je l'ai trouvé à Bnisnous Karoul dans le même sens, etc. J'ai proposé le mot Thagraoula. Del Mouloud avait proposé Timsi Skilt. On avait lancé Timsi Skilt à la radio parce qu'on avait des gens à la radio qui passaient les mots, un mot par-ci par-là, ils les essayaient. Timsi Skilt n'est pas passé parce qu'il est trop compliqué. Timsi Skilt, Tismiskilt, il y a trop de mots avec skill, comme skillen et tout ça. Il y a beaucoup de mots, donc ce n'est pas passé. On a retiré, on a lancé Thagraoula, c'est passé comme une lettre à la poste. D'accord. Ça, c'est ce qu'on appelle l'euphonie. L'euphonie, c'est-à-dire que c'est un mot qu'on retient facilement. Bon, d'accord. Donc, je vais donner un autre exemple. Del Mouloud, comme il a passé sa jeunesse, une bonne partie de sa jeunesse au Maroc,
Là-bas au Maroc, dans toutes les radios amazigh là-bas, l'auditeur est msfliden. Donc on a pris msfliden, on l'a mis de Gmawel. Et puis le problème c'est que nous on n'était que des Kabyles. On était 4 Kabyles. Dans le Mouloud, qui est né à Mariahéa ou à Marzanta. Il n'y avait pas un Chaoui, un Chenoui, un Targui. Donc il se trouve que الشاوي ما منع حضور مثلا باقي رغم أن كما قلت قبل قليل أنه الراحل مولود معمري كان يحضر أشخاص يتحدثون بلغات أخرى مثلا بالشاوية ولا صح ولكن التجربة تاعو سورتو في الماروك ماهوش في الشاوية. دونك لو مو امسغاذ qui est courant en Chaoui pour dire Msfliden, Msraden. Il ne le connaissait pas et ça ne lui est pas venu à l'esprit. Il a Msflid. Or, on a finalement les deux, le Hanissin, c'est-à-dire Msfliden et Msraden. Mathka, j'ai discuté dernièrement avec un ami de Mathka, ils disent Msrad, à Mathka, dans le langage courant. D'accord, donc on avait fait une liste de 5000 mots. 5000 mots qui manquaient à la langue et qu'il fallait la faire. Et on a commencé à travailler. On a à peu près 800-900 mots. Et il y a eu un petit incident. Il y a quelqu'un qui est venu nous rendre visite. Et moi, je connaissais un peu ses activités maladroites et passibles à l'époque de beaucoup de choses. Donc, Mick Farkansina, Dalmouloud l'a bien reçu. Dalmouloud il avait un accueil extraordinaire avec. Quand on travaillait avec lui, il était plus âgé que nous, on ne s'en rendait pas compte que pour nous c'était un copain, c'était pas le chef, voilà. Exactement. Donc il a bien reçu notre ami, etc. Et dès qu'il est sorti, l'ami en question, on l'a bien reçu et tout ça. Dès qu'il est sorti, je lui ai dit à Dalmouloud, j'ai dit écoute, on arrête le travail et on prend toutes les fiches qu'il y a ici, toutes les traces du travail ici, on les sort d'ici. Pourquoi? ce gars-là il va nous ramener des problèmes مشاكل كبار. هذا بالنسبه للقطيعه كنا تحدثنا عنها قبل قليل استاذ بن خمم. Voilà, c'est ça. Donc 3 mois après, le monsieur Ni, il était à la télévision parmi les poseurs de bombes du journal El Moudjahid, etc. Voilà, donc on a arrêté le travail. في عود 5000 الكلمات qu'on devait traduire, non. Produire. Smith, on s'est arrêté à 900 et quelques. لدينا ترسانة من القوانين كاملة والدستور يعترف بالمناصفة بين الرجل والمرأة، لكن أعود إلى نقطة الذهنيات وهنا أفتح ربما أعطي الكلمة للأستاذ نهد زرواطي. من خلال عملك الميداني قمت ربما بالحديث عن الجزائريات اللواتي التحقن بداعش. أثار انتباهي ربما عندما تم الحديث عن عملك هناك كمراسلة حرب التعليق. هناك من قام بالتعليق تعليق ربما هناك من قال ثمن عملك وقال أن امرأة كانت شجاعة، لكن أغلب التعليق هي تعليق نتحدث عن ذهنيات، تتحدث عنك كامرأة، تعليق عنصرية، أنت امرأة لا يحق لك أن تسافري أو أن تذهبي كيف تلقيت هذه التعليقات العنصرية رغم أنك قمت ما لم يقم به الرجال؟ نعم، اولا تعقيبا على فقط نقطه الزميلات حول تعديل القوانين وغيرها، يعني هنالك قوانين لكن في ارض الميدان هنالك نظام الكوطه، يعني المراه لا زالت تعامل على انها كوطه، يعني توضع. هنالك قوانين ولكننا لازلنا نرى يعني من هي المرأة، هل هي المرأة المناسبة في المكان المناسب، والدليل على ذلك برلمان الجزائر اليوم. هنالك قوانين تحمي المرأة في الجزائر ولكن اليوم نرى اللواتي يكرمن، يعني المثال جميلة بوحيرة تكرم في مصر ونرى التكريم الكبير الذي حظيت به، ولكن هنا في الجزائر وغيرهن جميلات، يعني لا نقول اليوم فقط كرمت بوحيرة لكن طريقة تكريمها لم تكن حاضرة، هي لأنها مربوطة بأسطورة سينمائية، هناك سياق معين. زميلتي وسيلة قلت وكم هن جميلات الجزائر. نعم صحيح. أين هن جميلات الجزائر لواتي لم يكرمن؟ يعني اليوم 8 من مارس، هل فعلا من كرمنا اليوم ومن نراهن في الموائد المستديرة من فعلا يستحقين التكريم اليوم؟ يعني أين هن ضحايا الإرهاب؟ أين هن المعلمات اللواتي تم الغدر بهن سنوات العشرينيات؟ أين أمهاتهن اليوم من التكريم؟ يعني أين هن صحفيات العشرية السوداء؟
يعني هذا هو السؤال المطروح. يعني انا انا اكيد اثني على عمل النيله واثني على عمل الاستاذه الكريمه، ولكن يعني ما زال هنالك كثيرات. فاليوم نتحدث عن قوانين، لكن المفعول التطبيق، هل المراه اليوم المناسبه، هل المراه اليوم المناسبه في المكان المناسب ام انه هي قوانين نظام الكوطات في البرلمان وغيرها من الدوائر التي نراها اليوم؟ حتى في نظام الكوتات وفي اخر يعني استشاره يعني انتخابيه، يعني المراه كانت ضعيفه، تمثيل المراه كان ضعيف، بدليل انه حتى بالنسبه لوجود المراه في تصدر القوائم لا نجد امراه، يعني حتى في الاحزاب يعني شو يعني تحتقر المرأة بهذه الدرجة وما تطلعهاش تدوليس، بس نقولوها باللغة الدارجة اللي يفهموها. لماذا؟ ولكن يطلب من المرأة انه انقاذ ماء الوجه، حفظ ماء الوجه كما يقولوا. لا جبنا نساء ما يهمش منين عملنا القائمة. وهذه ربما أستاذة بارزة برزاق من سلبيات الكوطة. هناك من كان ضد الكوطة يقول خلي المرأة بكفاءتها تفتك مكانتها بدون الحديث عن نظام الكوطة، لأنه نظام الكوطة له ليس كنظام معين، ولكن دائما نرى نفس الأوجه. لا ما يهمش نفس الاوجه. حتى في التكليمات الاهم هل رايتي انت الان في البرلمان تاعنا، في البرلمان الجزائري، مع احترامي كل البرلمانيات، يعني حتى المتحدثين في البرلمان هم رجال. ما شفتش انا الان مراه عندها كاريزما نائب في البرلمان تسائل الحكومه حول وتجبر ربما وتجبر احيانا الحكومه على تغيير في بعض نحن نحلم. كنت تحدثتي قلتي لماذا تكريم جميلة بوحيرة في مصر؟ ما ننسوش انت قلتيها، ما ننسوش في مصر. لماذا؟ لأنه مصر في ظل كل الظروف المحاطة بها الآن، مصر تحاول ترجع إلى التاريخ، تحاول ترجع إلى المآثر، ولكن ويعني واقتنصت هذه الفرصة وجابت رمز للتاريخ. هو رمز في التاريخ على أساس أنه هناك سينما، مصر هي السينما، هناك أسطورة سينمائية يتحدث هذا. لا هي جميلة الأسطورة السينمائية، ولكن أيضا لأنه الظروف الآن تقول أنه أي بلد الآن يعني سقطت فيه القيم. لما نقولوا القيم في المنطقة العربية ككل، احنا نهضر كمنطقة عربية نتكلموا على نفسنا، أصبحنا دويلات ضعيفة بمشاكلنا هشة، مجتمعاتنا هشة فيها كل المآسي في مجتمعاتنا الآن. الآن لا نجابه إرهاب كإرهاب دموي، ولكن نواجه إرهابا آخر. عندنا العنف، وهذا السؤال إرهاب فكري، إرهاب حتى في هذا العنف، هذا الإرهاب النفسي الذي ربما المرأة هي التي تعاني أكثر من أي شخص آخر، تعاني منها أكثر من الرجل. كل الأطراف متسببة. أولا وزارة الصحة قررت باش اون كومبان دو غاتراباج اللي تمسك من ملايين، حملة استدراك اللي نعطيوهم جرعة ثانية. بصح علاه قررنا هذا الخطة هذه؟ لأنه الجزائر دخلت في استراتيجية عالمية اللي تقول لازم نقضيو على المرض بوحمرون في المعمورة، ماشي غير في الجزائر، نعم، في كل دول العالم، على البوحمرون اللي هو الحصبة والحصبة الألمانية اللي هي لا غيبيول. دونك la stratégie qui a été mise en place, c'est de toucher le maximum de personnes et d'élever le taux de couverture à plus de 95% de toute la population. باش نحبسوا ستوب لا سيركيلاسيون دو فيروس. ما قامش هذا اسمه لو ار ار اللي نديروا به لا كومبان دو غاتراباج، ار روجول روبيول. اما اللي داخل في بصفه طبيعيه في دفتر التلقيحات ولا في البرنامج الموسع للتلقيحات لو بروغرام ايلاجي فاكسيناسيون هو تاع 9 شهور لو اللي فيه 11 شهر باردون اللي فيه اون بليس دي دو فيه كونتر لي زوريون. صح. الان والاعاده 18 شهر في فوالا 11 و18 شهر. هذا هو الجديد الان باش يكونوا كاع المعنيين يقيسهم جرعتين. قمنا بهذه العمليه. واش وقع بصح؟ الناس اللي خموا قال لك نديروه في المدرسه. لماذا في المدرسه؟ لانه المدرسه هي اللي فيها عدد الهائل من الاطفال اللي رايحين يخضعوا لكن ما كانش فيها تحضير الفرق. اعطاه الفاكسان
قالوا لو RER هي بالمعقول كان يكون فيه ان سيمينار دو فورماسيون دي زيكيب كي فا فاكسيني. هذا ما ندارش. رحنا باسكو رحنا افيك ليكسبيريونس. لكن مسألة التلقيح كان موجود في الجزائر. هل لا سمحي لي. علاش بدينا نلقحوا في 2017؟ خليني ماشي بدينا نلقحوا، قلت لك جبنا فاكسين دو غاتراباج كي سابيل لو RER. لا تاع الاستدراك. كاين اطباء باسكو لا فاكسيناسيون الى في الدول المتقدمه سي ان موديول، سي اون سيونس كي انسيني ا بار انتيير. نعم. هذه باش تفهميها مليح. الان لما كان بعض الاولياء لحقوا باش راحوا مع حسن نيه في ديبار، لحقوا مدير تاع المدرسه بيتصرف بصفه تلقائيه، يقول له تسني لي ورقه ولدك تعهد. نعم. هذا اول. كاين بعض الاطباء اللي يسقسيوهم الاولياء يقولوا انا ما نعرفوش هذا الفاكسان. شيء ثاني. شيء ثالث، جاو ناس دي بسودو سبيسياليست مختصين في سوا ديزون في لا كومونيكاسيون، يجيبوا ورقه. وانا كنت جلست بلاطو، واحد جاب لي ورقه من دار الشرع تاع الالمان ويقول لي هاوليك حبسوا التلقيح ضد الحصبه الالمانيه. الجواب تاعي كان واضح، قلت له احنا عندنا عداله جزائريه وعندنا طب جزائري. هذا طرف مسؤول كذلك. جمع لاسوسياسيون دي كونسوماسيون دو بروتيكسيون دي كونسوماتور، واش دخلها في التلقيح ولا في الطب؟ هي لحمايه المستهلك. وعلاه ما تروحش تقول لنا جافال والمواد هذيك اللي راهي بيريمي تنباع في الاخر واللي رانا نكافحوا فيها. علاه ما يقولوش هذا الكلام؟ لانه ولات الناس تحب تظهر في البلاطوهات وتحب تكلم وتحب كذا، ولكن هذه سيت اون اوبيراسيون تري سيريوز كي كوت دي مليار. التحضير تاعها راهو ثقيل، ماشي حاجه سهله. 7 ملايين جرعه ماهيش حاجه سهله، باسكو يفو موبيليزي. دونك لازم تكون. لا زيد نقول لك مام لحقوا الفرق تاعنا اللي كانوا يلقحوا، وعندنا الاخر في عنابه وعندنا في الاخر، باش الاولياء يجروا موراهم ويضربوهم. هذا غير معقول وغير مقبول. ها من الاطراف، كل الاطراف. لكن احنا لا نبكي على الانقاض كوموندي صاي le verre est cassé. Maintenant, comment éviter pour casser le reste؟ باش ما نكملوش في نفس الخطأ. الآن راه الشعب كله يسمع والناس كلها متفطنت، والنتائج الوخيمة لعدم التلقيح راهم واجدين، ظهرت في الميدان. ظهرت في الميدان. الآن ما على الأولياء إلا أن يستمعوا إلى التوجيهات تاع وزارة الصحة والتوجيهات تاع الفرق الطبيه والتوجيهات تاع كل الاطباء وكل ما له اختصاص في هذا الميدان، اللي هي المصدر الرسمي الوحيد اللي ناخذوا منه المصدر. لانه اذا كان ندير 3 بوان جوجل باش نقرا الطب، هذه غير ممكن وما ما ما ماهيش طريقه سليمه في لنقل المعلومات. لانه ممكن كما سمعت الواحد البارح يهضر في منبر معين، يمد باللي لو كالندري بعد 24 شهر ما عنده حتى معنى فاكسيناسيون. يا اخي هذا سوني كان افي بيرسونيل، سوني با ان افي ديكسبير، وما خضعش الاخر. اذا كان هو داخل في جهاز رسمي ومرخص باش يهضر مرحبا. اما اذا كان غير مرخص يقدر، كاين ندوات علميه يقدر يجي يدافع على المبادئ تاعو في هذا الميدان. الدكتور صالح العور اشار الى نقطه تتعلق بالمسؤوليات ومن يتحمل المسؤوليه ايضا. اعود الى السؤال الذي طرحته قبل قليل، غياب صحافه مختصه في هذا المجال وتعطي الكلمه لاي كان وغير مختص، الا تعتقد انه هذا الامر ايضا ساهم في فشل حمله التلقيح، ام ان المشكله في التلقيح بحد ذاته؟ قبل ذلك، يعني قبل ما نقول غياب صحافة علمية مختصة، هي غياب وزارة مسؤولة كذلك. نعم. الوزارة التي تترك قطاع حيوي مثل قطاع صحة المواطن في أيدي أشخاص يتلاعبون به كما يشاءون، فهذه وزارة غير مسؤولة، وكل قطاع غير مسؤول عن ما حدث في الجزائر، وحتى أرواح هؤلاء يعني مسؤوليتهم مباشرة وزارة الصحة. ونحن طالعنا أنه وزارة الصحة لم تقم بأي جهد إعلامي تحسيسي من أجل دحض الادعاءات والشائعات التي كانت تروج ضد هذا المرض.
بالتالي فغياب هذا يعني عندما تغيب المعلومة تكثر الشائعة يعني من بين القواعد مباشرة. يعني هذه الشائعة ليست فقط من جمعية حماية المستهلك وليست فقط من مختصين معينين أو غير ذلك، هي من الوسط الطبي في حد ذاته. أنا أحد الأشخاص أخذت ابني من أجل عمله فحص، فالطبيب الذي يقوم بعملية التلقيح ينصحني بعدم التلقيح لأن هناك أخطار جانبية قد تؤدي طبيب يعني طبيب ينصحه طبيب ينصح بعدم الجرعة. بالتالي فهذه مسؤولية الطبيب الذي يعمل في الوزارة ولا يؤمن بما تقوم به الوزارة. كيف لمواطن ليس لديه أي علاقة بالطب أن يصدق ما تقوله الوزارة عبر بيانات ليست عبر ندوات أو عبر الوزارة التي تراسل مواطنيها عن طريق البيانات باللغة الفرنسية وليس حتى باللغة العربية ولا بلغتين مزدوجتين، بالتالي يمكنها أن تقضي حتى على أدنى مرض يصيب أي منطقة. لو تلاحظ أنه الوزارة التي لم تقوم بأي حملة تحسسية حتى بين الصحفيين، أن نلاحظ أن الوزارة منذ سنوات ومنذ ممارسة لمهنة الصحافة لم تقوم بأي ورشة لمساعدة الصحفيين في كيفية نقل الأخبار المتعلقة بالصحة وليس وتكوينهم في كيفية التعامل مع المعلومة الصحية وكيف التدقيق من المعلومة الصحية قبل نشرها، لأنه فعلا الصحافة هي مسؤولة في عملية تثقيف المواطن من أجل الصحافة هي واسطة بين هي حامل المختصين والمواطن. إذا لم تكن هناك معلومة فالصحافة دائما تسعى إلى ملء الفراغ الموجود، وبالتالي فهي تلجأ إلى أشخاص قد يكونوا غير مختصين غير واعين بما يقولون، قد يكون لديهم وجهة نظر مختلفة أخرى تجانب الحقيقة لكنها بالنسبة إليهم هي الحقيقة، وبالتالي الحقيقة لا يملكها شخص واحد، الحقيقة تحمل أوجه. لكن لا توجد هناك نقاش فعلي نقاش حقيقي من أجل مواجهة الأخطار التي نعيش مأساتها في الزمن الراهن. بروفيسور سكحال، أعود إلى ما قلته قبل قليل. قلت أن من بين أسباب انتشار المرض هو مقاطعة اللقاح، لكن مقاطعة اللقاح كان مبرر بسبب الشك. كان يقول أنه في نوعيته، وهناك من يقول أنه غير ناجع، وهناك من يعتقد أنه سوء الحفظ. مثلا البروفيسور خياطي قال أنه لم يحفظ بالشكل الجيد، وخاصة لما نتحدث عن الوادي وورقلة الحرارة مرتفعة، وبالتالي ساهم في فساد هذا اللقاح. يعني أنا أنقل إليك ما يقوله المختصون. البروفيسور خياطي يعني هو رئيس الهيئة الوطنية لترقية الصحة العمومية سابقا، وتطوير البحث العلمي. نعم ولكن احنا رانا دخلنا في الطب الوقائي، وهذا اختصاصك بروفيسور. تفضل. أنا نجم نقول لك في الجزائر ومع الأسف يقال الوقاية خير من العلاج، يقال، ولكن إذا نشوفوا في الجزائر وفي الميدان الجزائري نشوفوا باللي العلاج أفضل من الوقاية. أعود إلى نقطة هامة طرحتها قبل قليل، المسألة الأمنية، وأعطيك الكلمة أستاذ أسامة إفراح. أنه ألا تعتقد أنه مسألة المصالحة مثلا يصعب تحقيقها دون بلورة سياسة أمنية واضحة؟ لأنه الإشكالية أتحدث عن سياسة أمنية فلسطينية توافقية، لأن الإشكالية المطروحة الآن في فلسطين أنه المسألة الأمنية تحت سيطرة فصائل، تحديدا تحت فتح وحماس، حتى أنه مسألة التحقيق في الأمر مثلا في الاغتيال صعب جدا. ألا تعتقد أنه لا يمكن أن نتحدث عن مصالحة دون مصالحة أمنية إن صح التعبير بين جميع الفصائل؟ سيدتي، هذه أول مرة أسمع عن الحديث عن الأمن في بلد محتل. نعم. يعني لما نكون محتلين المستعمر هو الذي يتولى الأمن، أما كل البقية فهي نوع من هناك خياران في معالجة القضية الفلسطينية. هناك الخيار الذاتي ونحن كلنا ذاتيون، وهناك الخيار الموضوعي. لا يمكن أن نتطرق للقضية الفلسطينية دون أن نعتمد على مكنوناتنا وما تربينا عليه. أمس فقط الذكرى السابعة لوفاة والدي رحمه الله، أذكره حينما كان يعود من العمل إلى المنزل، وأول ما يفعله كان أن يشعل الإذاعة يعني الراديو، وأسمع صوت، يعني صوت فلسطين، صوت الثورة الفلسطينية.
ولكن اليوم السؤال المطروح: ماذا تبقى من الثورة الفلسطينية؟ ماذا تبقى من اتفاق أوسلو؟ هل الأوضاع هي نفسها الآن؟ هل أوضاع اتفاق غزة أريحة هي نفسها الآن؟ هل فكرة أوضاع الانتفاضة الأولى مثلا وفكرة المقاومة المسلحة هي صالحة وهي نفسها الآن؟ الأوضاع تغيرت كثيرا، وزاد في الطين بلة عدم وجود طرف واحد فلسطيني، وإنما أطراف، وهذا أطراف فلسطينية، وهذا يعطي حجة أيضا للطرف الآخر المحتل. قال أنا والله مع من سأتفاوض؟ هناك مجموعة أطراف وأحدها يقبل التفاوض وأحدها لا، وداخل الأطراف الفلسطينية في حد ذاتها هناك توجهات كثيرة، وأغلبها ظهرها يعني إلى الحائط. الفصائل التي سميتها أو ذكرتها في فلسطين كلها في وضع اضطراري، لأنه الوضع ككل، المنطقة ككل يعني هي مشتعلة في الحقيقة. الدول المساندة لفصيل ما أو فصيل آخر الأوضاعها تغيرت أيضا. لذلك أعتقد أننا ما زلنا نحاول معالجة أو فهم وضع جديد، وضع متغير بأدوات قديمة جدا، أدوات قديمة. نحن نتحدث عن مفاوضات، أوكي، حتى أمريكا، لأن الأستاذ ذكر أعتقد أن الولايات المتحدة لا تريد أن يكون كذا وكذا، باعتراف المختصين الأمريكان مؤخرا في مقالات في فبراير الفارط، في فبراير، في الفورين بوليسي وفورين أفيرز، يقولون أن أمريكا حاليا لم تعد تقوى على تحمل العبء الدولي وعبء مهامها الدولية، وهي تعمل فقط على تسيير الوضع والحفاظ عليه كما هو. بعبارة كي أخرى تستفيد، هي تريد أن الوضع أن يبقى كي يستفيد، هي لا تفعل ذلك من أجل سواد عيون الدول مثلا في الشرق الأوسط، أو هناك مصالح ترعاها الولايات المتحدة الأمريكية في الشرق الأوسط. الأمر لا يأتي هكذا لأنه مسؤولية الولايات المتحدة الأمريكية. بالضبط. ولكن عندما نتحدث عن بقاء الوضع على حاله، من هو المستفيد في بقاء الوضع على حاله؟ هو إسرائيل فقط. لماذا؟ لأن الدول العربية المحيطة لها مشاكل أمنية، ويجب أن نعترف ونقول، يجب أن نكون شجعانا حينما نقول إن القضية الفلسطينية تقهقرت من القضية الأولى للعرب للأسف إلى مراتب أخرى. لماذا؟ لأن العديد من الدول حاليا، خاصة تلك التي مسها ما يسمى بالربيع العربي، صارت تغرق في أوحالها، وللأسف لم تعد القضية الفلسطينية قضية الأولى لأسباب موضوعية وميدانية. الربيع العربي، تحدثت عن الربيع العربي أو ما يسمى بالربيع العربي في تلك الأثناء. الأستاذ صالح عوض تتابع الأحداث بشكل قريب. في تلك الأحداث كان الشعب الفلسطيني في وقت يطالب الشعوب العربية بإسقاط الأنظمة في بلادها، كان الشعب الفلسطيني يطالب بضرورة أن يجتمع أو أن يأتلف تلك الفصائل من أجل محاربة إسرائيل، من أجل الخروج من الوضع السائد. أنا السؤال الذي أريد أن أطرحه، الأستاذ دام تحدث قبل قليل حول دور حماس، ألا تعتقد أن حماس بشكل من الأشكال تتحمل مسؤولية الوضع المتأزم هناك، لأنها الحركة الوحيدة التي رفضت أن تدخل في المنظمة؟ ويعني واضح أنه في أشياء لابد إعادة قراءتها نعم وترتيبها، وإلا هكذا يعني إحنا خربطنا المشهد كثير. حماس طبعا لم ترفض، إنما اختلفوا على الصيغة. إنما حماس مصرة أن تدخل، وطالب أن تدخل، طالب بعقد اجتماع الإطار القيادي. هذه مسائل في خارج الصلب. أنا أعتقد أن هناك نقاط لابد من تركيز عليها والانطلاق منها. أولا، الشعب الفلسطيني لم يتعب من الثورة، والشعب الفلسطيني يدفع يوميا ثمن المقاومة. يوميا إسرائيل تهدم بيوت المقاومين يوميا، ويخرج في كل استشهاد شهيد يخرج آلاف وعشرات آلاف الشعب الفلسطيني، وأب الشهيد أو أب الأسير هو مكرم معزز في الشعب الفلسطيني، والذليل هو الذي ينحني للعدو الصهيوني. الشعب الفلسطيني ما زال بزخمه وبحضوره وبقوته باستمرار يوميا. في الضفة الغربية عمليات طعن ودهس
في الضفة الغربية وفي 48. بالعكس الشعب الفلسطيني اليوم في أرقى حالات تجليه المقاوم. الشعب الفلسطيني كان، وأنا ابن الأرض محتلة وابن غزة، الشعب الفلسطيني كان في 48 لا فعل فلسطيني على الإطلاق. عندنا الآن هناك 2 مليون فلسطيني مساهمتهم في المقاومة الآن متقدمة على مساهمة غزة والضفة الغربية، في القدس وفي 48 في حيفا ويافا وعكا. الشعب الفلسطيني في الضفة الغربية الآن منذ سنة أو أكثر وانتفاضة السكاكين والدهس مستمرة، ويعتقل أو يستشهد الشباب وتكون والأمثلة الرائعة مثل عادل التميمي بالأمس. اسمع أباه كيف تكلم، كيف الناس وهي في المحكمة كيف كان الشعب الفلسطيني ينتفض في كل مكان. الشعب الفلسطيني لم يتعب من الحرب، واللي يقول يتعب يروح يدور على حاجة ثانية. الشعب الفلسطيني في الحرب لأن قضية وجود. الشيء الثاني مهم جدا إنه الثورة الفلسطينية الآن أرقى وأروع وأفضل وأنجح من أي مرحلة سبقت. كانت نحن أبناء الشعب الفلسطيني وأبناء الثورة الفلسطينية كانت نخب مجموعات. أنا عندما كنت في قطاع غزة مثلا في السبعينات والثمانينات كان المناضلين المقاتلين ما يزيدوش عن 20 واحد 30 واحد 100 واحد 1000 واحد. الآن المقاتلين في شتى الفصائل الفلسطينية بعشرات الآلاف. وضربنا تل أبيب الآن، قصفنا تل أبيب وقصفنا مطار بن غوريون، ونجعل المستوطنين الصهاينة يلجؤون إلى الملاجئ لمدة شهر. وقاتلنا 55 يوم في غزة، نحن نتألم وهم يتألمون. الحقيقة القراءة السلبية لوضعنا كارثة، هذه حرب. ونحن في الجزائر نعرف ما معنى الثورة ومعنى الحرب، عندما تباد قرى وتباد أرياف ويباد جماعات بشرية ويقتل 1.5 مليون واحد في 7 سنوات. ما حصل لحتى الآن في فلسطين أقل من ذلك. هل الشعب الجزائري تخلى عن ثورته؟ لم يتخلى، في أشد اللحظات صعوبة لم يتخلى. موضوع الانقسام مش الانقسام، هذه لعبة، هذه مسخرة، هذا عيب. لكن هذا الانقسام يستنزف هذه الثورة، يستنزف هذه الثورة، ثورة الشعب الفلسطيني الذي يناضل يوميا. في النهاية نجد أن الشخصيات السياسية لديها تصورات أخرى، بين قوسين أطماع أخرى. هذا الشعب الفلسطيني شعب يتميز في أمته العربية بأنه شعب حيوي وشعب حكيم، يبعد عن الصدام الداخلي، يبعد عن الاقتتال الداخلي. حصل خلاف واضح في برنامجين، لكن ليست أول مرة يحصل خلاف في الساحة الفلسطينية. باستمرار كانت عندنا قوة جبهة الرفض فيها الفصائل الآتية: الجبهة الشعبية، الجبهة الديمقراطية، الصاعقة، جبهة القيادة العامة. وكانت في اتجاه، وكان اتجاه فتح في طريق آخر. نحن يجب أن ندقق في الموضوع. لم تتراجع القضية الفلسطينية عند العرب، هذه مسألة مهمة، لأنه في سؤال مهم مطروح: ومتى كانت الأنظمة العربية في خندق القتال من أجل فلسطين؟ متى؟ هذا سؤال مهم. ليس الربيع العربي الذي حصل لم يرجع. اسمع خليني أكمل لك الفكرة. لم يكن النظام العربي قبل الربيع العربي في جبهة القتال ضد الكيان الصهيوني. كان النظام العربي منذ نشوء النكبة الفلسطينية وهو يبحث عن مبررات، النظام العربي مبررات بقائه في الحكم بعلاقات مع الأمريكان ومع البريطانيين ومع الإنجليز. هذا النظام العربي حصلت عليه تطورات في داخله. نحن نتكلم عن سوريا. نعم، سوريا آوت المقاومة الفلسطينية، لكن سوريا كانت تفهم أنها لا تريد أن تدخل حرب مع الكيان الصهيوني، تؤجل ذلك لإحداث تغيرات في المنطقة. ونحن كنا ننتقد هذا الكلام ونقول أنكم تؤجلون صراعكم مع الكيان الصهيوني، سيأتيكم الكيان الصهيوني من 100 جبهة. وهذا الذي حصل. سوريا الآن تدفع فقط وقوفها ضد التطبيع. أنا أقول لك شيء، وهذا لابد أن نكون منتبهين له، أنه حرام نجلد أنفسنا أكثر من اللازم، حرام نجلد الشعب الفلسطيني أكثر من اللازم. الشعب الفلسطيني في حالة مقاومة وثورة، في حالة صمود. الآن في مؤامرة. ربنا سبحانه وتعالى كتب على الشعب الفلسطيني أن يكون في أخطر مكان جغرافي، كتب علينا أن نكون في فلسطين وفي القدس في منطقة استراتيجية دينيا اقتصاديا سياسيا. طيب. نعم. هذه المنطقة تستدعي أن يتصدى الكيان الصهيوني والمشروع الاستعماري الغربي، ليس فقط الشعب الفلسطيني. نحن نجد الآن الحصار على الفلسطينيين. من الحصار على الفلسطينيين؟ انتبه معي، الآن ضغط سعودي على الفلسطينيين ليقبلوا التنازل عن القدس، ضغط سعودي. الآن مصر تحاصر قطاع غزة يموت جوعا. الآن النظام العربي في الخليج كله يرتص. نعم، وسط هذه الأوضاع الإقليمية
هو سبب آخر لجعل الفصائل الفلسطينية كي تتحد. الآن موضوع المصالحة نشارك كلنا في الرأي، ماشي يكون محتكر. تفضل أستاذ. يعني أنا أود تكلمت أن آخذ أنا في جرح المعركة مش حابب أتكلم. جرح الجميع. تتكلم عن حماس جرحنا في كردستان. أي كلام هذا عن حماس؟ حماس أبناء شعب فلسطيني، حماس مقاتلين، آلاف شهداء، كيف تتكلم عن كردستان أنت؟ لا يجوز لك تتكلم عن شهداء فلسطينيين أنهم عملاء لندن وغيرها. ماشي عملاء لندن، هم في تنظيم عالمي الإخوة المسلمين. إخوتنا وأبنائنا وأرواحنا هؤلاء يموتون شهداء. ما يجوز هذا الكلام. هذا كلام تخدم المشروع الإخواني. لا أقبل هذا الحوار. تتحدث عن فصيل فلسطيني فيه مئات ألاف مقاتلين وله عشرات ألاف شهداء. لا تفقد قدم قيادات شهداء وأبناء شهداء تتكلم عنهم عملاء لهولندستان. هذا لا يجوز أبدا. مش هذا يقولوا في مكان ثاني مش في الجزائر. انت يقولوا في مكان اخر. انت عندك جرحك تم، انا عندي جرحي هنا لا جسد. لا سمعت. انت تتكلم كلام بعيد عن واقع الموجود. انا نعرف الواقع احسن منك يا استاذ. انت عايش في البلاد هنا. مين قال لك عايش في البلاد هنا انت؟ مين قال لك؟ سيتحدث ربما نعطيك الكلمه استاذ محمد هناك كي يوضح فقط وجهه نظر استاذ حسن. اوضحه